حنا الجزائريات علاش ماكوش تزوجوا بالتاوعنا اللي ناس ملاح؟ كاينين ناس ملاح، تزوجي به، علاش تروحي عند الكحلوش انتيا؟ دوكا سبحان الله، ولا غير نهدرها direct يا خو، ان شاء الله تجوزها. انا شوف هذه ما تروحش، علاش تروحي انت عند الكحلوش ويعذبك وسحورات ودنيا وكذا؟ روحي عند وليد بلادك، الله الله، يقلشك يبيشك يدير لك كلش. علاش يحبوا بزاف الكحالش؟ يحبوهم يا خو، يموتوا عليهم، ما باليش لا مسحورين ولا يحبوا ما فهمت. مدوخينهم. يا اخي شفت في باري بهدلونا يا خو، في باري la vérité، انا نعرف جماعة في باري، ناس صحابي يا خو، قالوا لي الكحالش راهم دايرين في تاوعكم يا خو. تغيدني انا بنت بلادي خو، بس صح تغيدني. علاش انت تروح عند الكحلوش وانت وليد بلادك ما خصو والو؟ والله ما خصو والو، كاين ولاد بلاد الله يبارك غير risquer بوليد بلادك. risquer voilà، علاش ت risquer بالكحلوش؟ risquer وليد بلادك. ايه واحد وليد بلادك، وما قال يا سيدي لا مدغك ما يسرطكش، انت كحلوش يضربك، شوف يديرهم لك كامل، يدير لك هادي في هادي وديوت ما با ما يهدرش على روحه، و déjà ما عندوش دين، حاشا ولله. ما لاش نقولوا كاع les noirs، oui parce que كاين ولاد فاميليا هذوما في المسلمين، مسلمين كاين سينيغالي صحيت كاينين الحمد لله.